السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لطالما كانت أشهر وسيلتين لتدمير أي أمة متماسكة: أولا إقحامها في حروب طويلة الأمد، ثانيا تدمير العملة ديالها. ومن أشهر الخطوات لتدمير أي عملة مهما كانت القوة ديالها هو ضخ كمية من الأموال المزورة في اقتصاد تلك البلد. في هذا الفيديو إن شاء الله غنتكلموا على أشهر العمليات اللي شرفت عليها المخابرات النازية خلال الحرب العالمية الثانية. معكم أنس مرون بفيديو جديد. رجاء قبل ما نبداو اشتركوا في القناة وفعلوا خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا، ولايك إذا عجبكم المحتوى بالطبع. نبداو على بركة الله. أنا تنقسم الحرب العالمية الثانية إلى 3 مراحل أساسية. من 1939 حتى 1942 كان تفوق كاسح للجيش الألماني على جميع الجبهات سواء في الغرب أو الشرق. والمرحلة الثانية كانت سنة 1943 وبالضبط 2 فبراير. هاد السنة هذه كانت هي سنة الصدمة، لأن الوعد اللي وعد به أدولف هتلر للأمة الألمانية بالنصر بدأ كيتم التشكيك به، خصوصا مع فشل حصار ستالينغراد واستسلام ما سبق من الجيش السادس بقيادة فريدريش باولوس للجيش الأحمر. والمرحلة الثالثة هي من 1944 حتى 1945. هاد السنوات هي سنوات التراجع ثم الانهيار. الحرب الألمانية البريطانية كانت مختلفة تماما عن الحرب الألمانية الفرنسية أو الحرب الألمانية مع الاتحاد السوفيتي، لأن الألمان ركزوا على سلاحين اللي هما سلاح الغواصات أي البحرية وسلاح الجو لوفتواف. ألمانيا اعتمدت على القصف الجوي والحصار البحري، وبالرغم من جميع الإنزالات اللي حاول أدولف هتلر الإنزال ديالها على بريطانيا إلا أنها باءت بالفشل. وسبب الفشل ديال هاد الانزالات كان هو كيرجع الى الدعم الامريكي الكبير، ثانيا الروح المعنويه للامه البريطانيه. البريطانيين ما كانوش كيحملوا شي حاجه على انهم يكونوا تحت وصايه الالمانيه. هنا جات فكره تدمير الاقتصاد البريطاني وخلق اضطرابات اقتصاديه اجتماعيه وسياسيه. من بين الحلول اللي اقترحتها المخابرات الالمانيه هو دخل اموال مزوره في الاقتصاد البريطاني اللي غادي يتسبب فيما بعد بالتضخم وهو ارتفاع أسعار السلع والخدمات. هذه العملية شرفت عليها المخابرات الألمانية بقيادة هاينريش هيملر. كانت أول مرة ألمانيا كتنهج هذا النهج في محاربة الاقتصاد البريطاني سنة 1940، عندما بدأت الشرطة الأمنية الألمانية على العمل على عملية أندرياس أو عملية أندرو، اللي كان تحت إشراف جازار براغ اللي هو رينهارد هايدريتش رئيس مكتب أمن الرايخ. نجحت المرحلة الأولية من العملية وهي استنساخ ورقة القماش اللي استعملها البنك المركزي البريطاني. بعد ذلك استطاع الألمان تقليد النقوش المرسومة على الأموال، وعرفوا حتى الطريقة لإنشاء الأرقام التسلسلية التي على الأموال. بعد اغتيال رينهارد هايدريك تم إيقاف العمل على تزوير الأموال. وفي 24 شتنبر 1942 أحد موظفي في الشباك البنك البريطاني في لندن وأثناء التفحص للجنيه الاسترليني لاحظ على أنه كاين ورقتين من فئة 10 جنيهات كيمتلكوا نفس الرقم التسلسلي، وهذا الأمر بطبيعة الحال لا يمكن. ما يمكنش ورقتين من نفس القيمة عندهم نفس الرقم التسلسلي، وبالتالي وحدة فيهم مزورة. المشكلة هنا هي أنهم كلاهما متشابهان في كل شيء، حتى ملمس الورقة متشابه. هنا خبر المسؤول الخاص به، ومن شد المسؤول لقى صعوبة في اكتشاف التزييف، تطابق العلامة المالية، تطابق في النقوش وملمس الورق. هنا قال المسؤول إنها أخطر ورقة مزيفة رأيتها في حياتي. هنا تم استدعاء البنك المركزي البريطاني تحقيق في الحادثة، واش خطأ مطبعي أو تزوير عالي الدقة. هنا البريطانيين عارفوا تاريخ النازيين والهدف ديالهم في ضرب الاقتصاد البريطاني بضخ عملات مزورة. هنا أنا راه كنتكلم على سنة 1942 والألمان بدأوا التزوير سنة 1940. مع بداية كل الحروب لابد من تدمير اقتصاد العدو. كانت هناك مجموعة من الاجتماعات بين كبار النازيين والمخططين الاستخباراتيين. الهدف ديال هذه الاجتماعات كان هو إركاع الاقتصاد البريطاني وإزاحة بريطانيا من الحرب. هنا اقترح رئيس الشرطة الجنائية الألمانية آرثر نيبي، اقترح بجمع عدد كبير من المزورين المحترفين، واقترح آرثر نيبي إنزال طن من الأوراق المزورة على الأراضي البريطانية. احنا هنا كنتكلموا على طن من الأوراق المزورة، أي مئات الملايين من الجنيه الاسترليني.
عاد تم الدخل ديالها في الاقتصاد البريطاني في يوم أو يومين. كانت هذه العملية لو نجحات كانت غتقضي تماما على الاقتصاد البريطاني، لأن الألمان عاشوا في التضخم وكيعرفوا التأثير ديالو على الاقتصاد وعلى الحالة الاجتماعية وحتى على الحالة المادية للأسر، خصوصا لأن البريطانيين كانوا تقريبا معظمهم من الطبقة المتوسطة. وفي حالة لو نجحت العملية كانت غتكون ضربة قاضية للجنيه الاسترليني اللي كيتعتبر من أقوى العملات في العالم. حتى البنك المركزي كان كيتعتبر أقوى مؤسسة مالية في العالم لمدة قرون. خطة آرثر نيبل لقات معارضة من وارتر فورد وزير اقتصاد الرايخ، اللي خاف من تضرر سمعة الرايخبرغ وخاف أيضا من ردة فعل مماثلة. أما جوزيف جوبلز وهملر عجبتهم الفكرة. إلى حد الآن القرار تبقى القرار بيد أدولف هتلر، واش عيقبل أو عيرفض. أدولف هتلر قبل الفكرة وأمر ببدء العملية. هنا بدا كيجمع رينهارد هايدريتش، وحدة من أكفأ المزورين اللي كانوا في الألمان، أو اللي تسمى اعتقال ديالو في معسكرات الاعتقال. بدا العمل سنة 1940. تم تجميع علماء الفيزياء والكيمياء وعلماء الرياضيات ومصممي الجرافيك وخبراء في الطباعة. كان الهدف العام هو ليس التزوير، بل أن تكون العملة طبق الأصل للجنيه الاسترليني من حيث النقوش والدقة والعلامة المائية. في البداية لقوا صعوبة، لأن الورق اللي استعملوه لم يكن طبق الأصل للجنيه الاسترليني. إيجاد نفس الورق اللي كان كيستعمله البنك المركزي البريطاني استغرق أشهر من البحث والعمل. في الأخير كانت النتائج غير مرضية. تمكنوا أخيرا من إيجاد صنف الورق. كان هذا الورق اللي كان كيعتمد البنك المركزي البريطاني كان كيحتوي على القطن. الجزء الأصعب باقي ما جا، اللي هو شعار بريطانيا، هو شعار المملكة المتحدة. كان هذا الشعار كيحتوي على تفاصيل صغيرة جدا. خبراء التزوير كانوا كيطلقوا عليه شعار بريطانيا اللعينة. أخيرا العملية بدأت كتنجح شيئا فشيئا. استطاع علماء الرياضيات ومحللو الشفرات فك الخوارزمية اللي كيستعملها البنك المركزي في الأرقام التسلسلية. بعد 7 أشهر من العمل الجاد والدقيق خرجت أول حزمة ما يقارب نصف مليون جنيه استرليني من العملة رقم 5 جنيهات و10 جنيهات، وتم النقل ديالهم إلى بنك إنجلترا. النتيجة هنا كانت قبول 90% من العملات. وفي يونيو 1942 أصر هاينريتش هيملر على استمرار في تزوير العملة. هنا كان الهدف مغاير عما كان في 1940. كان في 1940 الهدف هو تدمير الاقتصاد البريطاني عبر ضخ كميات كبيرة من الأموال المزورة. لكن سنة 1942 كانت العملية اللي قادها هاينريتش هيملر الدور ديالها هو تمويل الأنشطة الجواسيس المنتشرين في أوروبا بأكملها. هاينريتش هيملر كلف الرائد في القوات SS رينهارد كروغر بالإشراف على عملية بيرنهارد نسبة إلى كروغر بيرنهارد اعتمد على أسرى في معسكرات الاعتقال. أي شخص كان كيجيد الرسم أو التزوير ضم كروغر للفريق، حتى وصل عدد أعضاء الفريق إلى 142 عضو من المزورين اليهود. تم عمل مكان خاص للمزورين اليهود داخل المعسكرات، وتعطت لهم الحرية أكثر من باقي السجناء. كانوا اليهود المزورين كيتمتعوا بأمور كيتمنى الآخرون الاستمتاع بها: أكل وشراب ونوم على فراش مريح، علاج وسرير لكل شخص. أوشويتس كان 6 أشخاص على سرير واحد وغطاء واحد. معاملة اليهود المزورين كانت أقل قسوة من قبل حراس SS. كانت عندهم تنسلي طويلة وأوراق اللعب. هنا استأنفت الاستخبارات العمل في تزوير الجنيه. بالمناسبة في معسكر الاعتقال باقي اليهود ما كيعرفوش نهائيا سبب رفاهية السجناء والمعتقلين في العنبر 18 و 19. كانت الأنشطة اللي كتدار في العنبر 18 و 19 سرية للغاية. سنة 1943 تم تزوير ما يقارب من 1,000,000 جنيه استرليني. كانت هذه الأموال كتخرج من ممرات سرية تحت المعسكر. المزورين استطاعوا بأنهم ليس فقط تزييف العملة الجنيه الاسترلينية، بل نجحوا في إنشاء عملة طبق الأصل للعملة الأصلية اللي كينتجها البنك المركزي البريطاني، وفقط من المعسكرات الاعتقال. هذه الأموال شرت بها الاستخبارات الألمانية معلومات قيمة جدا
من عند جواسيس اللي كانوا منتشرين في أوروبا آنذاك. البريطانيين عارفين أنشطة الاستخبارات الألمانية في تزوير الجنيه الاسترليني، لأن بريطانيا كانت كتجيها أموال مزورة من شمال إفريقيا ومن غرب إفريقيا ومن بريطانيا نفسها. هذا أول إجراء اتخذه البنك المركزي البريطاني، هو منع العملات اللي أكثر من 10 جنيهات لتخفيف الضرر على الاقتصاد البريطاني. أما في مصنع اعتقال زاكستهاوزن فكان كيتم إنتاج أكثر من نصف مليون جنيه استرليني كل شهر. نصف مليون جنيه استرليني راه مبلغ كبير في الأربعينيات من القرن الماضي. وفي 1944 تم إعطاء الأوامر للمزيفين بتزييف الدولار الأمريكي. لكن الأمور في 1944 كانت غير مساعدة للنازيين. تقدم الجيش الأحمر واستمرار القصف الجوي البريطاني والأمريكي على المدن الألمانية الكبيرة هامبورغ، دريسدن، كولون وبرلين. هنا قربت القوات الجيش الأحمر إلى معسكر زاكستهاوزن. هنا بدأت نهاية نشاط عملية بيرنهارد. تم تفكيك آلات الطباعة في معسكر زاكستهاوزن وتم نقل ديالهم إلى مكان آخر، لأن إثبات على أن الاستخبارات الألمانية طامعة في عملية التزوير كان عيقود المسؤولين عن العملية نحو الإعدام مباشرة. فتم رمي جميع الأجهزة اللي كانت كتستعمل في الأنهار. حراس اس خذوا ما تبقى من الأموال. وفي 5 ماي تم تحرير معسكر إبنسي من قبل القوات الأمريكية. ولحسن الحظ المزورين اليهود بقوا على قيد الحياة. الرائد بيرنهارد كروغر سلم نفسه للقوات البريطانية وتم إطلاق السراح ديالو سنة 1948. الشيء الوحيد اللي أمام الإعدام هو شهادة اليهود بأنه كان سبب في إنقاذ الحياة ديالهم من الموت. عملية بيرنهارد كتعتبر مثال على استخدام الحروب الاقتصادية كجزء من الاستراتيجية العسكرية لإضعاف العدو. في البلد ديالي المغرب كتعتبر تزوير العملات من أكبر الجرائم اللي كيعاقب عليها القانون، واللي يقدر يوصل من 20 حتى المؤبد، وربما يوصل بعض المرات حتى الإعدام، على حسب الكمية اللي طبعتيها وعلى حسب تضرر الاقتصاد الوطني من العملية اللي دسيها. إلى هنا كنتهي هذا الفيديو. كنتمنى إلى الموضوع إعجابكم، وما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا، ولايك إذا عجبكم المحتوى بالطبع. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.